شبيبة القبائل أو الإمبراطورية التي لا تغيب عنها الألقاب، قصة حب لفريق أسطوري توارثها القبائل الأحرار جيلا بعد جيل. هذا النادي الذي يعتبر أكثر من فريق في كرة القدم، فهو من أساليب الدفاع عن الهوية والمقاومة الأمازيغي، يمثل منطقة بأكملها وهي منطقة القبائل الكبرى التي تعتبر معقلا للشهداء والرجال الشجعان الذين لا يأبون الخضوع. هذا الفريق الذي يملك تاريخا حافلا بالبطولات وسجلا مرصعا بالألقاب، إذ تهاوت وراءه الأرقام كما تتهاوى أوراق الخريف. هذا الفريق الذي كان يمسح دموع الجزائريين في العشرية السوداء، إذ يعتبر النادي الوحيد الذي رصع قميصه ب7 نجوم إفريقية كاملة، وهو الفريق الأكثر تتويجا في الجزائر، ويعتبر النادي الوحيد الذي لم يسقط للقسم الثاني منذ صعوده من ضمن الأندية التي تأسست في القرن العشرين. كل هذه العوامل وأخرى نصبته زعيما للكرة الوطنية بعدما اختير كأحسن فريق جزائري في القرن العشرين، ورابع أفضل ناد إفريقي حسب ترتيب الاتحاد الدولي لكرة القدم. شموخ وكبرياء عظيمين جعل العديد من أساطير الفن يتغنون به، وعلى رأسهم المتمرد معطوب والناس، هذا الرجل الذي رفض سياسة الإقصاء والتهميش ولم يكن يرضى الهوان، فأقسم أن لا يعيش جبانا بعدما فدى بروحه في سبيل الأمازيغية، فكان رمزا لكل الأجيال. وبعد تتويج الشبيبة بلقب البطولة موسم 2008 حلت سنون عجاف بعدما دخل الفريق في عشرية عصيبة كادت أن تعصف به للقسم الثاني، خاصة في الحقبة التي تلت وفاة اللاعب الكاميروني وهداف الفريق آنذاك ألبير إبوسي، ليصبح النادي الذي كانت تهابه القارة السمراء ضحية لشبح السقوط، قبل أن تعين الإدارة القبائلية الرئيس شريف ملال الذي قدم بنظرة استشراقية وطموح كبير، بعدما وعد الأنصار بإحداث ثورة في الفريق وإعادة هيبة الشبيبة، فأفلح قولا وفعلا. فبعد 7 جولات فقط بدأ العملاق النائم يستعيد كبرياءه، إذ يعتبر الفريق الوحيد الذي لم يتلقى الهزيمة لحد الآن، وصاحب أفضل دفاع وأحسن هجوم، محققا 15 نقطة اعتلى بها القمة إثر إحرازه ل3 انتصارات متتالية. البداية كانت أمام أكاديمية بارادو، أين قفز اللاعب حمرون بالفريق لبر الأمان بهدف في الأنفاس الأخيرة من اللقاء. وفي الجولة السادسة ضمت الشبيبة مولودية الجزائر لقائمة ضحاياها بعدما صعقتها في عقر الديار بخماسية دون رد، قبل أن يأتي الدور على الجريح شباب الوزداد الذي فازت عليه بثنائية نظيفة. نتائج ولو أنها حينية وآنية إلا أنها مؤشرة قوية توحي باستفاقة زعيم الأندية الجزائرية الذي كان قد وعد الجميع بأنه سيعود ولن يرحم أحد. استيقظ العملاق الأصفر من سبات عميق، فخرت إفريقيا السمراء صاعقة بهذا الخبر، ودان لها القصاص بما اجترحت من رقص على جثث الأسود. فأسد جورجور استعاد عافيته وأعلن من جديد بأن زائره في إفريقيا سوف يسمع.